بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد رحمة الله للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الخير. هنتكلم عن مشكلة البرد، إنفلونزا، زكام، سعال، خاصة إن إحنا في فصل الشتاء، موسم التقلبات الجوية. شوية الجو بارد، شوية يهدى، شوية أحس إن الجو حر سنة، شوية أكون في التكييف الجو ساخن أشغل المدفأة، أخرج في الجو الساقع الصبح بدري رايح شغلي أتعرض للجو البارد وأنا كنت في مكان مغلق، وأنا في المواصلات وحد عنده برد. الفيروس نقل من هنا لهنا. طب ازاي نعمل ايه الحل؟ الحل ان احنا ان شاء الله باذن الله اولا طوال فتره الشتاء ديت عايزين نحصن نفسنا كويس. حبايه ثوم، نبلع حبايه ثوم مع شويه مياه، كوب ماء الصبح على الريق، يبقى مع توم سليمه زي ما هي حجمها صغير مثلا، وابلعها والمعده هتتولى امر هضم التومية ديت، وإن شاء الله بإذن الله هتطحن في المعدة، مفيش مشكلة. طيب تاني حاجة عايزين الزنجبيل المطحون، وعايزين ينسون الحصى، مش اللي هو بيتباع في الأكياس أو الباكت. الزنجبيل المطحون عايزين ملعقة زنجبيل مطحون وملعقة ينسون، ونغليهم على النار في كوباية مية أو كوبايتين مية. أعمل حسابي في كوبايتين مية، ممكن أخليهم مثلا معلقتين ومعلقتين، أو معلقة ونص ومعلقة ونص، أو معلقة كبيرة وخلاص على كوب ماء كبير. وبعدين نغليهم شوية، مثلا 5 دقايق 7 دقايق، حسب ما تشوف انت أو انتي إن هو خلاص الغليان ابتدى. بعد كده نصفيهم، وبعد ما نصفيهم نضيف إليهم ايه؟ ملعقة شمر مطحون. بعد ما صفيناهم نحط شمر مطحون ونسيبهم نغطيهم بعد كده 10 دقايق. يعني احنا عندنا الشمر المطحون اهوت، حطينا عليه بعد التصفية بتاعت مياه الزنجبيل واليانسون، سيبناها في الكوباية لمدة 10 دقايق ونغطيها. بعد ال10 دقايق نحط عسل نحل، نحط معلقة عسل نحل أو معلقتين حسب ما احنا عايزين، ونحلل المشروب دوت ونشربه 3 مرات كل يوم، يعني كل 8 ساعات. كل 8 ساعات نعمل المشروب ده في حالة نزلات البرد، الزكام، السعال. تمام. ولو احنا استطعنا ان احنا نضيف مثلا 3 قطرات 5 قطرات من زيت حبة البركة المكونات دي كلها، يبقى رائع جدا جدا جدا. هو كوكتيل بصراحة جميل جدا نزلات البرد. وبرضك عايزين نقول ان احنا عندنا كمان غير كده حاجة تانية عايزينها، زيت حبة البركة. ممكن نعمل له بخار من الزيت دوت نستنشقه علشان خاطر الزكام. وبعدين زيت حبة البركة بندهن منه منطقة الصدر، منطقة الحنجرة، منطقة الأنف. قبل النوم ندهن مرة واحدة دهن بسيط جدا بهذه المكونات. عندنا كمان دي حاجات مهمة جدا، خلي بالكم علشان خاطر نواجه مشكلة البرد والإنفلونزا والسعال. عندنا كمان حاجة عايزين نقول عليها مهمة جدا، إن إحنا لازم نستعمل بسم الله الرحمن الرحيم. عايز أفكركم بس إن إحنا عندنا سورة الشرح مهمة جدا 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 نقرأها على المكون السابق لزيادة القدرة والفاعلية لمقاومة المرض. سورة الشرح لأنها خاصة بهذه الأمراض إن شاء الله بإذن الله نقرأها 21 مرة، مش قادرين 7 مرات، عشان خاطر المجربة السابقة
كانوا بيقولوا طويلة أوي أوي أوي، ولكن إن شاء الله بإذن الله دي هتكون بسيطة جدا جدا. عندنا كمان حاجة مهمة جدا، وهي إن احنا نداوم على هذه المكونات اللي احنا قلنا عليها كل 8 ساعات لمدة أسبوع إن شاء الله بإذن الله. وإيه تاني عايز أقول لكم عليه؟ نقرأ أسماء الله الحسنى اللي احنا نستطيع قراءتها. أستغفر الله الحليم وأتوب إليه، أستغفر الله العفو وأتوب إليه. ممكن نقرأها بإذن الله مع البرنامج العلاجي. ولو احنا حابين نعمل مشروب تاني أثناء اليوم، ممكن نعمله مرة واحدة في اليوم ده كمان لو حابين. زنجبيل، قرفة، قرنفل، فلفل، خولنجان. المشروب ده جميل جدا جدا، ممكن نستعمله مرة واحدة في اليوم. بنجيب معلقة من ده وده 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 ونضعهم ونشرب منهم إن شاء الله بإذن الله. ولكن زي ما قلت لكم بإذن الله، حباية التوم مهمة جدا جدا جدا. كل يوم حباية صغيرة بإذن الله سبحانه وتعالى، يعني نتناولها إن شاء الله مع كوب مياه قبل الإفطار بنصف ساعة مثلا، ونعمل البرنامج اللي بقول لكم عليه دوت. ونقرأ عليه بعد ما خلصنا كل حاجة، وضفنا العسل وأضفنا 3 5 7 من قطرات من زيت حبة البركة. نقرأ على المكون دوت سورة الشرح 21 مرة 7 مرات بإذن الله سبحانه وتعالى، ونشرب ونصلي على النبي وندعي بالشفاء والعافية إن شاء الله، مع دهان الأنف من الخارج والحنجرة والصدر بزيت حبة البركة قبل النوم. ونقرأ سورة الشرح 7 مرات، وإن شاء الله بإذن الله شفاء وعافية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.